اذا قدرت تبني iPhone 13 Pro Max راح اشتري لك اياه، واذا قدرت تبني محبس الماس راح اشتري لك اياه، واذا قدرت تبني ساعة غالية هم راح اشتري لك اياه. بس اذا تريد تفوز لازم تصير منافسة قوية بين ثلاث اشخاص، والرسمة الاحلى هي اللي راح تربح ويانا. اليوم يا اخوان ويانا HB ودي جراي وسنو، واحد راح يتحدى الثاني منو راح يبني احلى. راح اقيم اني، راح يبني الشيء الاحلى راح اشتري لي اياه. عندنا مؤقت 10 دقائق، عندكم 10 دقائق بس. واحد، اثنين، ثلاثة، بلشت ال10 دقائق. شنو نبني؟ ابني اي شيء تبنيه اشتري لك اياه، تليفون، ساعة، محبة، اي شيء تبنيه اشتري لك اياه. او سنو، ايش تبني حبيبي؟ طلع يا اخوان سنو انا طق ب Minecraft. او سنو قبل بلش، سنو قبل بلش، ما عنده انتظار يا اخوان. دي جراي بعده دي يقرر ايش راح يبني، بعده دي يحدد. اوه، شنو ممكن دي يبني؟ انا راح اسوي شيء يعني بسيط. لا لا تقول، دير بالك تقول، دير بالك تقول. ايش تسوي؟ والله HB بلش، HB بلش. نقدر نقول خلصت اول دقيقة، نقدر نقول خلصت لا، اول لا، دقيقة ولا؟ خلصت. اي اول دقيقة راح تخلص، خلاص لازم تستعجلون. حرفيا دقيقة بعده صافن، سنو بلش. HB والله طاب بالموضوع. هلا هلا لواتا فول. دقيقة، بما انه انا الحكم هنا، انا راح اقول طارت منك دقيقة ونص الحدث. oh my God، مين تعرف ايش بيجي يسوي يا اخوان؟ ممنوع الغش. انا خلصت.